بقول لك اديني التليفون بتاعك كده. ليه؟ يا عم اديني التليفون. خد. خايف من ايه؟ اتفضل. باسورد كام؟ 6 ستات. حتى الباسورد عامله ستات. اه ماشي. ارتحتي؟ ما انت هتروح تتكلم الست هانم. حتى الباسورد عامله ستات مش راحم. انت عايزه تعملي مشكله. تمام. ارتحتي؟ يلا قومي اعملي لي قهوه. حاضر.